لو انت اخصائي نفسي او معالج نفسي ولسه مبتدئ، ترى اخدت كام كورس علشان خاطر تعرف تشتغل؟ طب هل لقيت في الكورسات اللي انت اخدتها كورس واحد مجمع كل تفاصيل المقابلات والتقارير، وان انت ازاي تعرف تعمل سيستم لشغلك بشكل قوي جدا، وان انت لو حبيت تعمل شغلك الخاص من الاخر كده كل الاساسيات اللي انت ممكن تعملها علشان خاطر تعرف تشتغل بشكل احترافي؟ هل لقيت كورس واحد يعمل حاجه زي كده؟ انا ما اعرف، بس لو هكلمك عن انا على الكورس اللي انا عاملاه لك، انا عامله لك كورس اسمه كورس الاخصائي النفسي المحترف، كورس اونلاين هيكون معاك مدى الحياه. والاهم بقى من كل ده، في الكورسات اللي انت ممكن تكون حضرتها قبل كده بتركز قوي على الجانب النظري، ودي مش حاجه وحشه على فكره، الجانب النظري مهم، لكن في حاجه اسمها ان انت ازاي تعرف تحول العلم لمهنه. انا بقى في الكورس ده عايزه اساعدك ان انا ازاي اخليك تعرف تشتغل. انا هشرح لك في الكورس ده طريقه شغلي، ازاي بعرف اعمل الحاجات دي، وهعلمها لك، وهكون معاك خطوه بخطوه في كورس هيكون معاك مدى حياتك، تقدر ان انت تشوفه في اي وقت وفي اي حته. وخليك فاكر، انا مش عاوزاك ان انت تكون زيي، انا عاوزاك ان انت تكون احسن مني. مش بس كده، انا لو جيت زودت اي دروس جديده انت مش هتدفع غير مره واحده بس، اللي هي الاول مره اللي انت بتحجز فيها الكورس. ما تفتكروش ان انا هكتفي بالموضوع بتاع المقابلات والتقارير وبس كده، اكيد في حاجات تانية هتضاف قدام، لكن دي الستيب الاولى من الكورس. وعشان تعرف اكتر تفاصيل عن الكورس هسيب لكم اللينك بتاع الكورس وكل التفاصيل تحت، ومعاهم كمان الواتساب، او ممكن تلاقي التفاصيل موجوده في البايو في الموجود في البروفايل. وكان معاكم نهله عبد الباقي، اخصائيه العلاج النفسي.